المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأولا أحمد الله سبحانه وتعالى على أن يسر هذا اللقاء. ثانيا أشكر الإخوة القائمين على هذا الجامع، وأسأل ربي عز وجل أن يرحم باني هذا المسجد، وأن يصلح له ذريته، وأن يجمع شملهم في جنات النعيم. وأشكر الإخوة القائمين في مكتب الدعوة في أبها، وكذلك المشرفين على نشاطات هذا المسجد، وأذكرهم بشكر الله لهم. فالله سبحانه وتعالى من أسمائه الرحمن والكريم، ومن أسمائه القدوس، ومن أسمائه الملك، ومن أسمائه الشكور، ومن أسمائه الشاكر. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. غفور يغفر الذنب مهما عظم، وشكور يقبل العمل الصالح مهما صغر. وغالب من يتحدث عن الشكر إنما يتحدث عن شكر المخلوق للخالق. لا، هناك معنى أسمى وأعظم وأعلى، هو شكر الله للمخلوق. قال الله عز وجل: ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. فإن الله شاكر عليم. ثم بعد ذلك أدعو الله سبحانه وتعالى لأهل هذه المنطقة، أعني أبها، الخميس، أعني منطقة عسير. أسأل الله عز وجل أن يبارك لهم في أرضهم، أن يبارك لهم في أميرهم، أن يبارك لهم في أولادهم، أن يبارك لهم في أموالهم، أن يبارك لهم في مائهم، أن يبارك لهم في طعامهم، أن يبارك لهم في أنفاسهم، أن يسعدهم في الدنيا وفي الآخرة. وأسأل الله سبحانه وتعالى من فضله العظيم لجميع من كان في مملكتنا أو في عالمنا الإسلام، ففضل الله عز وجل أوسع من أن نحيط به. ثم أنتقل إلى موضوعي: وقفات تربوية من السنة النبوية. أصلاً إذا ما أخذ الإنسان الوقفات التربوية من السنة النبوية، من أين يأخذها؟ السنة التي قال عنها الله سبحانه وتعالى وعن صاحبها في آيتين. الآية الأولى في سورة الأحزاب: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. والآية الثانية في سورة القلم: وإنك لعلى خلق عظيم. فإذا ما أخذ الإنسان هديه من هذا النبي الكريم، من أين يأخذه؟ ليس عندنا إلا باب واحد ندلف من خلاله إلى رضاء الله، هو باب محمد بن عبد الله بن عبد المطلب صلى الله عليه وسلم. ما يجوز لأحد على الإطلاق أن يتخذ نفسه قدوة مطلقة للناس أجمع إلا للنبي صلى الله عليه وسلم، لأنه النبي الخاتم، لأنه ربي على عين الله، لأنه رسول الله. يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا، من يؤويني حتى أبلغ دين الله وله الجنة. لأن الله عز وجل أنزل عليه لنبوءته: اقرأ باسم ربك الذي خلق، ولرسالته: يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. ولو سألني سائل من أين آخذ هذه المواقف، أختصر لكم يا أيها الكرام وأقول: احرص على الأقل على الاستفادة والقراءة من كتابين اثنين هما أصح الكتب بعد كتاب الله عز وجل، وهما، من يقولها لي؟ صحيح البخاري وصحيح مسلم. البخاري ومسلم. البخاري من بخارست، من بخارى، ومسلم نيسابوري، وكل هذه المناطق تقريبا من المكان الغربي الجنوبي لما يسمى بالاتحاد السوفيتي سابقا. يعني أنهم في أصولهم ليسوا عربا
ومع ذلك حفظوا لنا سنة النبي العربي، حتى نعرف أن ميزان الله ليس بالعروبة، ميزان الله ليس باسمك ولا باسم أبيك، ميزان الله سبحانه وتعالى ليس بأنك من الخليج العربي أو من اليابان أو من أمريكا. ميزان الله عز وجل ليس لأنك قريب من الكعبة أو ولدت في الكعبة فأنت فائز في الدنيا وفي الآخرة، لا، ميزان الله على حسب الإيمان والعمل الصالح. ما ربط الله سبحانه وتعالى في أي آية من القرآن ثمرات التقوى أو ثمرات الإيمان بأشخاص أو بأجناس. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا، أيا كان الذي آمن وعمل الصالحات. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. حتى فاطمة ابنة النبي صلى الله عليه وسلم ولا يستطيع أن يضاهيها أحد بالنسب، تقول أنا ابنة النبي، أنا ابنة سيد ولد آدم، أنا ابنة من له الوسيلة يوم القيامة، أنا ابنة أول من تنشق عنه الأرض، أنا ابنة أول من يدخل جنات النعيم. ومع ذلك هذه كلها غير معتبرة عند الله. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول لها يا فاطمة أنقذي نفسك من النار فإني لا أغني عنك من الله شيئا. وكأنه بلسان حاله يقول يا فاطمة لا يأتي الناس يوم القيامة بالإيمان بالإسلام بإقامة الدين بالأخلاق وأنت تأتين بأنك ابنتي فقط، هذا غير معتبر. ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق. من قال هذه العبارة؟ نوح عليه السلام، إن ابني من أهلي، نعم هو ولده. هذا ميزان الدنيا. ذهل نوح عليه السلام عن ميزان الله عز وجل لحظات، لأن الموقف صعب. ماء من السماء وماء من الأرض فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر. فيقول الله عز وجل إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. وفي بعض القراءات إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. فمباشرة نوح رجع إلى ربه سبحانه وتعالى واستغفر وأناب. فأقول اقرأ في كتاب البخاري وفي كتاب مسلم ستجد في أغلب الأحاديث ما بين موقف تربوي، موقف إيماني، موقف اجتماعي، معرفة حكم من الأحكام. بل أقول من أراد معرفة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم فليقرأ هذين الكتابين، كتاب الرحيق المختوم أو الفصول في سيرة الرسول أو السيرة النبوية. هذه كلها كتب في السيرة، لكنها تأخذ الخطوط العريضة في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. بداية البعثة، الدعوة السرية، الدعوة الجهرية، الهجرة إلى المدينة، غزوة بدر، غزوة أحد، حجة الوداع، وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، تأخذ الخطوط العريضة. أما سيرته كيف كان يسلم ويأكل وينام ويقضي ويبكي ويخشع ويتلطف ويتواضع ويحكم بين الناس ويهتم بأمورهم ويضحك معهم ويمازحهم، هذه ما تجدها في كتب السيرة العامة، إنما تجدها في البخاري وفي مسلم وفي بقية الصحاح والسنن. لذلك أنا أحثكم يا أيها الكرام على كتابين اثنين: مختصر البخاري للزبيدي وهو مجلد واحد، ومختصر مسلم للمنذري وهو مجلد واحد حققه الألباني رحمهم الله تعالى أجمعين. كل يوم كل ليلة اقرأ مع نفسك أو مع أهلك حديثاً أو حديثين فقط، ستجد معلومات جديدة عليك، ستجد معلومات ليست جديدة لكنك تثبتها، ستجد معاني تثير عليك مجموعة من الأسئلة، فتسأل فتتعلم. والعلم مسائل، تتعلم اليوم مسألة وغدا مسألتين وبعد 3 مسائل، مسألتين، مسألة، 3 مسائل، حتى يصبح الإنسان عالماً وعارفاً ومطلعاً. والعلم خزائن كما قال ابن حجر، العلم خزائن ومفتاحه السؤال. النبي صلى الله عليه وسلم سيرة للأفراد فقط؟ ما تقولون النبي صلى الله عليه وسلم سيرة للأفراد فقط؟
عجيبوا يا جماعة الخير. إذن سيرة للأفراد والمن وللدول وللحكام وللصغار وللكبار وللأثرياء وللرجال وللنساء. نعم، سيرة شاملة. ما يمكن أن يأتي أحد ويقول أنا قرأت سيرة النبي صلى الله عليه وسلم من أولها إلى آخرها ما وجدت شيئا يناسبني أو يناسب حالي أو يناسب وضعي. أنت فقير، النبي صلى الله عليه وسلم عاش أغلب حياته فقيرا. أنت غني، النبي صلى الله عليه وسلم مرت عليه ظروف كان غنيا مما فتح الله سبحانه وتعالى عليه. النبي صلى الله عليه وسلم أنت ملك، النبي صلى الله عليه وسلم كان أعظم من الملك. النبي تعامل مع وزراء، تعامل مع صغار، مع كبار. ستجد في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم ما يملأ عليك حياتك ولا يحوجك إلى أن تبحث عن هدي في الشرق أو في الغرب. أعطاك أصول السياسة وأصول الاقتصاد وأصول التعامل وأصول التربية وأصول الأدب، أعطاك الأصول، ابني عليها. الله عز وجل أنزل القرآن وقال لنا في هذا القرآن وإن تطيعوه إيش النتيجة؟ تهتدوا. فقط هذا الوحيد مما اختاره الله من بين عباده، وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين. فالنبي صلى الله عليه وسلم هو أعظم ما نغتبط ونفرح من أجله. إي والله، أعظم ما نقدمه للغرب والشرق فلنقدم لهم تاريخ حضارتنا، لنقدم لهم ما عندنا من المصنوعات، ما عندنا من المأكولات، ما عندنا من النسيج، ما عندنا من الإبل. لكن أعظم ما نقدم لهم أن نقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم أنتم لا تعرفونه يا أيها الغرب ويا أيها الشرق. فإذا أردتم خدمة منا لا أن نقدم لكم كيف نستخرج الماء من البئر عن طريق ما يسمى بالسواني، أو كيف ننثر الحب، أو كيف نخرف التمر. هذا جيد، ثقافات يفرحون بها. لا، سنخبركم بالنبي الذي نتبعه، الذي شوهت صورته عندكم. اقرأوا في هذه السيرة، والكتب قد ترجمت ولله الحمد والمنة لجميع اللغات الحية. ومن أراد السعادة الحقيقية فليقترب من هذا النبي الكريم. يأتي رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويرفع صوته: أين محمد؟ أين محمد؟ فيسكت النبي صلى الله عليه وسلم حتى ينتهي مما كان فيه، ثم يخرج صلى الله عليه وسلم ويقول: أين تراه السائل؟ فيقول: أنا يا رسول الله. حتى في بعض الروايات أن النبي صلى الله عليه وسلم رفع صوته بنحو صوت هذا السائل، هذا الأعرابي. قال المبارك فوري في تحفة الأحوذي، قال: هذا من رحمة النبي صلى الله عليه وسلم. كان بإمكان النبي أن يقول: أين تراه السائل؟ لا، أين تراه السائل كما رفع ذاك صوته. لماذا؟ رحمة به حتى لا ينطبق عليه قول الله عز وجل: لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. فقال: أنا يا رسول الله. قال: ما عندك؟ قال: متى الساعة؟ متى الساعة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم بجواب الحكيم، هذا يسمى أسلوب جواب الحكيم: وماذا أعددت لها؟ قال: يا رسول الله ما أعددت لها كثير صلاة ولا صيام، يعني من النوافل، لكني أحب الله ورسوله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. يقول أنس بن مالك: والله ما فرحت بعد الإسلام بمثل فرحي بهذا الحديث، ووالله إني لأحب الله وأحب النبي صلى الله عليه وسلم وأحب أبا بكر وعمر وأرجو أن أكون معهم في جنات النعيم. المحبة التي تعني فعلا شيئا من الشوق لمقابلة النبي صلى الله عليه وسلم في جنات النعيم والعيش تحت ظلال سيرته. سبحان الله، أحيانا نحن نخطئ ونتفاخر فيما بيننا أن قرأنا مذكرات الفيلسوف البريطاني أو مذكرات رئيس روسيا قبل 10 سنوات ولا 20 سنة
أو مذكرات كيسنجر وزير الخارجية الأمريكي، ويجد الإنسان فيها لذة وهو يتحدث: أنا قرأت مذكرات كذا ومذكرات الوزير الفلاني. اقرأ، استفد، الحكمة ضالة المؤمن أن وجدها فهو أحق بها. لكن ماذا عن النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل قرأت نصف كتاب عنه؟ فتأتي الإجابة لا. ربع كتاب عنه؟ فتأتي الإجابة لا. فضلا عن أن يكون قرأ كتابا واحدا، هذا فرض، وذاك على أقل الأحوال مباح أو نفل، هذا فرض. هذه السيرة التي ستقتدي بها. يا إخواني، لو جاء واحد وقال: أنا قرأت سيرة أبي بكر، لاحظوا، أبي بكر، وسيرة عمر وعثمان وعلي والتابعين وتابعيهم والأبطال والمجاهدين على مر العصور، لكن ما قرأت كتابا واحدا عن النبي صلى الله عليه وسلم، يعاتب أو لا يعاتب؟ يعاتب. فما بالكم بالذي ثقافته قراءته لا عن حياة اللاعب الفلاني والمطرب الفلاني والراقص الفلاني والراقصة الفلانية؟ ما كيف ستقف أمام الله سبحانه وتعالى يوم القيامة؟ لا، وحتى في القبر في الأسئلة الثلاثة المصيرية: من ربك؟ ما دينك؟ من نبيك؟ حتى لا يقول الإنسان كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم عن البعض: ونحن نعوذ بالله أن تكون هذه مصائرنا ونحسن الظن بربنا سبحانه وتعالى وأنه سيوفقنا ويرحمنا. ها سمعت الناس يقولون قولا فقلته. ما عاش المحبة الحقيقية للنبي صلى الله عليه وسلم. نأخذ بعض القصص أو القصص، وكلاهما يصح في حديثي، لكن إذا قلت القصص بالفتح فالمراد الأخبار. الله عز وجل يقول: لقد كان في قصصهم، في أخبارهم، حتى لو كانت الأخبار ليست قصة، لكن القصص جمع قصة. القصص هي الأخبار، وهي مصدر من قص. فلما الله سبحانه وتعالى يتحدث عن وحدانيته، هذا من القصص الموجودة في القرآن، وهي ليست بقصة لكنها قصص. فأنا سأحدثكم عن بعض القصص، يعني بعض أخبار النبي صلى الله عليه وسلم، وعن بعض القصص التي هي القصة والحكاية. طفلان يختلفان في أماكنهما ويشتبهان في أساميهما. الطفل الأول يقال له عمر ابن أبي سلمة، وهذا كان في المدينة، وهو ولد لأبي سلمة، وأبو سلمة زوج من؟ زوج أم سلمة رضي الله تعالى عنها وأرضاها، التي كانت زوجة النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أبي سلمة. وأبو سلمة وأم سلمة فازا بأولوية من أوائل من هاجر من مكة إلى المدينة، وعذب عذابا شديدا من قبل المشركين حينما علموا بهجرتهما، ومنعوهما من أن يأخذا ولدهما عند الهجرة. هذه الأولويات اللي يفتخر بها الإنسان. والله تقرأ في ما يسمى بموسوعة جينيس، موسوعة جينيس إيش؟ العالمية، هم الذين وضعوها على حسب موازينهم. نحن أولوياتنا تختلف. واحد دخل موسوعة جينيس بأطول إيش؟ شنب. واحد دخل موسوعة جينيس بأطول كيكة، أكبر بيتزا. موسوعة جينيس بأشياء أحيانا يعني ينطبق عليها شر البلية ما يضحك. تدرون في بعض المسابقات عندهم، وقد قرأتها في بعض الجرائد، مسابقة أنتن رائحة رجل في العالم. يا ويل الحكام من هذه المسابقة إذا أرادوا أن يستخرجوا من هو الأول. أنتن رائحة رجل في العالم، وفاز فيها بريطاني، ويمكن هذا الذي فاز يدخلونه في موسوعة جينيس. تفاهات. ليش حنا ما يصير عندنا موسوعة ما هو جينيس، موسوعة فلان، إما من العلماء أو من الحكام، وفعلا يدخل فيها من يستحقها. أكثر ثري كفل أيتاما، أسرع واحد حفظ القرآن، أبرز مهندس أفاد البلد،
أعظم وزير غير بعد وزارته، نقل وزارته من الديون إلى الفائض. أعظم امرأة أخرجت جيلاً ما بين شيخ، ما بين طبيب، ما بين ضابط، ما بين مهندس، ما بين عامل أو ثري في البلد يخدم أهل البلد. هذه التي يجب أن تدخل في هذه الموسوعات. لماذا نحن دائما خاضعون للغرب في موازينهم؟ فيا ليت هذه الفكرة يبارك الله عز وجل فيها وتدخل في رأس أحد المسؤولين أو أحد الكبار، ويكون عندنا موسوعة هي الميزان الحقيقي لا موسوعاتهم. إذن عمر بن أبي سلمة. الثاني أحد يتذكره اسمه يشبه عمر، هذا عمرو ابن سلمة. عمر ابن أبي سلمة، عمرو ابن سلمة، كلاهما أطفال في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. أما عمر فقصته مشهورة، كان ربيباً عند النبي صلى الله عليه وسلم. ما معنى الربيب؟ يعني أبوه مات فتزوج النبي صلى الله عليه وسلم أمه فرباه النبي صلى الله عليه وسلم. يقول: وكنت في حجر النبي صلى الله عليه وسلم ونحن على طعام. في حجر ولا في حجر؟ في حجر، ويجوز لك أن تقول وفي حجر، وهذه ذكرها ابن حجر رحمه الله تعالى في شرحه لأحاديث وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، لما قالت عائشة: توفي النبي صلى الله عليه وسلم وهو في حجري، قال ابن حجر: أو في حجري، كلاهما لغتان صحيحتان. يقول: فكانت يدي تطيش في الصحفة، كما هو حال الأطفال، تأكل من المقدمة، مرة من المؤخرة، مرة من الوسط، مرة في اليمين، مرة في اليسار. فأمسك النبي صلى الله عليه وسلم بيده وقال: روايتان: يا بني سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. في الرواية الثانية قال: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. وقفة. النبي صلى الله عليه وسلم لم يتعدى الموقف ويقول: أعلمه فيما بعد، الآن صغير، حتى لو فهم مني الآن سينسى بعد 5 دقائق. لا، الأطفال عندهم من الإدراك ما يعجبونك وتتعجب منهم أحيانا، الأطفال. وقد رأينا الآن في مواقع التواصل الاجتماعي أطفال بالخامسة والرابعة يحفظ القرآن عن ظهر غيب، عن ظهر قلب، وتسأله في الآيات وأرقام الآيات ويعرف. فالأطفال لا تستهين بهم. المهم النبي صلى الله عليه وسلم اهتبل، استثمر هذا الغلط ليصححه له، ما قال هذا الطفل، بل حتى يصححه له ولمن هم موجودون معه، ويعطي الصحابة درسا في التعامل مع هؤلاء الأطفال. الأطفال لهم حق، نعم لهم حق، لهم حق التعليم، لهم حق الصبر، لهم حق التربية. وقد كنت في يوم ما مثلهم، كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم. الوقفة الثانية: النبي صلى الله عليه وسلم قال له بعدما أمسك يده، ماذا قال له؟ يا إيش؟ يا غلام أو يا بني، يعني كلمة تفتح النفس، تهيئ السامع لقبول النصيحة. أما في مجتمعنا الآن، ما نتكلم عن مجتمعات في القمر أو في الزهرة، نتكلم عن مجتمعاتنا، أحيانا نقول يا، ما نقول يا بني ولا نقول يا غلام، ونوزع حديقة الحيوانات عليه. صح ولا لا يا جماعة؟ يا حمار ما تفهم، يا غبي ما، روح يا بقرة خليك عند أمك، بعدين إذا راحوا رجال ترجع. وعلى حسب، إن كانت أنثى يا زرافة، وإن كان ولد يا حمار. لا، الذي يقهرك أن هذا الأب يستغرب بعد فترة: لماذا أولادي لا يحبونني؟ لماذا أولادي ما طلعوا أذكياء كأولاد فلان، وما طلعوا فاعلين في المجتمع كأولاد فلان؟ أنت الذي حطمتهم مثل هذه الكلمات. هذه نتيجة أن تقول لهم يا حمار، هذه نتيجة أن تسبهم بمثل هذه الطريقة.
أبدا، لكل شيء، لكل فعل ردة فعل مشابهة له في القوة ومعاكسة له في الاتجاه. فإذا قلت يا حبيبي لا تستغرب إذا قبل رأسك، وإذا سار على نصيحتك لا تستغرب، هذه النتيجة المنطقية. وإذا قلت يا حمار لا تستغرب غدا إذا فعل أفعال الحمير. وأحيانا لا تقال للأطفال فقط، بل حتى الرجل يقول لزوجته، والزوجة أحيانا تقول لزوجها إذا كانت جريئة أمامه، أو تقول هذه الكلمات عنه إذا كان غائبا عنها. والنبي صلى الله عليه وسلم ما كان فاحشا ولا متفحشا، والله عز وجل يقول وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. حتى بعض أهل العلم يتوقف عند هذه الآية ومثيلاتها. قل لعبادي يقولوا التي هي إيش؟ أحسن. إيش اللي أقل من أحسن؟ لا، أسوأ تأتي بعدين. اللي أقل من أحسن إيش؟ حسن. حسن يعني حتى الحسن مع وجود الأحسن لا تقل قل الأحسن. فالشرع يقول لك قل الأحسن، ما هو الحسن فقط. ابحث عن العبارة الجميلة الرائعة. يعني مثال، الرجل ينادي أهله يا حرمة يلا اطلعي. حرمة عادية، بس أنت كأنك قلت لها يا أنثى، ما في لا مدح ولا ذم. لا، الله يقول قل لعبادي يقول التي هي أحسن. إذا كانت تحب الكنية تكنيها يا أم فلان، إذا كانت تحب التصغير لاسمها أو الترخيم لاسمها، كما ورد في بعض الأحاديث النبي يقول يا عائش، هذا يسمى الترخيم، حذف الحرف الأخير تسهيلا. ويقول لأبي هريرة أبا هر اتبعني أبا هر، حتى كان أبو هريرة يقول أنا لست أبا هريرة، أنا لست أبا هريرة، أنا أبو هر. لماذا؟ قال هكذا قال لي النبي صلى الله عليه وسلم، قال أبو هر يا أبا هر اتبعني. وهذه ليست صعبة، لكن الشيطان يصعبها على الإنسان. وأحيانا نقول، وأنا ما كنت أجرأ على هذا الحديث، لكن لما جاوزت 50 من عمري أصبحت أقولها. بعضنا يقول يا ابن الحلال هذه الكلمات تركناها في أول 2 3 سنوات، هذه الكلمات لما كنت في 10 سنوات الأولى. لا، هذا الكلام غير صحيح. الكلمة الحلوة تؤجر عليها وإن كان عمرك في 70 وفي 80 وفي 90. مثل حديث تهادوا تحابوا. يتصورون يا أبا درر إنه تهادوا تحابوا راح وقتها، وين الآن احنا قريبين من القبر. الكلمات هذه يا أخي لو قبل القبر ب3 أيام وعندك فرصة أن تهدي، قدم الهدية، محسوبة عند الله، أنت تتعامل مع الله، مكتوب لك كل شيء، مكتوب لك كل شيء، حتى النية الطيبة. الله يقول لنا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. لماذا أجعل الشيطان يوهمني ببعض التصورات وإنه هذه أشياء انتهت قديما لما كنا شبابا؟ لا، حتى وأنتم كبار. فالإنسان مطالب بأنه يستثمر هذه الفرص اليسيرة ويكسب منها الأجر العظيم. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح؟ إذا قامت الساعة وفي يد أحدكم فسيلة نخل، فإن استطاع أن يغرسها فليغرسها. طيب خلاص، قامت القيامة، ما فيها، الحياة هذه كلها ستدمر، هذه الدنيا ستنتهي وننتقل إلى شيء اسمه الآخرة، محسوبة لك، اغرسها، محسوبة لك. فمن يسير على هذا المعنى وهذا الفهم سيجد أن الأجور والفرص أمامه تتكاثف، يأخذ منها ما يشاء ويذر منها ما يشاء. ثم قال له يا غلام سم الله، لأن التسمية على الأكل تفيد البركة وتفيد طرد مشاركة الشيطان. وهنا مسألة طريفة. الآن نحن على طعام، افترضوا افتراضا أنه الشيخ خالد عشاني بعد صلاة العشاء، عزمني، افترضوا افتراضا أنه قال أنت ضيفنا بنعشيك، حتى لو نفرح بالافتراض ما يخالف،
قال واحد بسم الله، رفع صوته وقال بسم الله، وبدأنا نأكل، هل نكتفي بتسميته أم لازم كل واحد يسمي؟ الصحيح لازم كل واحد يسمي. طيب ما الدليل على هذا؟ النبي يقول للغلام سم الله، لو كانت التسمية تكفي النبي سمى، الصحابة سموا الله سبحانه وتعالى. في الحديث النبي صلى الله عليه وسلم كان مع الصحابة فجاء أعرابي وأكل الطعام في لقمة، يعني أنهى الطعام، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو سمى لكفاكم. وفي حديث عند أبي داود من رواية وحشي ابن حرب الذي قتل حمزة وكفر بقتل مسيلمة الكذاب، أن مجموعة قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم يا رسول الله إنا نشتكي إليك أننا نأكل ولا نشبع، فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلكم تفترقون، كل واحد يأكل وحده؟ قالوا نعم يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اجتمعوا وسموا الله يبارك لكم فيه، اجتمعوا وسموا الله يبارك لكم فيه. وفي حديث آخر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان مع الصحابة فجاءت جارية تريد أن تأكل فأمسك النبي صلى الله عليه وسلم بيدها وقال إن الشيطان ليستحل الطعام بألا يذكر اسم الله عليه. فالأصل أن كل واحد يسمي الله سبحانه وتعالى. يا غلام، شوف العبارة الجميلة، يا بني سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. وهنا مسألة فقهية طريفة، آكل مما يلي مكاني في جميع الأطعمة أو على حسب؟ نقول المسألة فيها تفصيل، فإن كان الطعام نوعا واحدا فهنا يجب أن تأكل مما يليك، لأنه ما في اختلاف بين الجهة والجهة الأخرى. لكن لو كان الطعام أنواعا، هنا عندي مثلا الرز، في المكان الآخر العصيدة، في المكان الثالث العبيلة، فهنا لا مانع من أن أمد يدي لآكل من مكان آخر، لا مانع. لكن إن كان الطعام واحدا فتأكل مما يليك، وكل بيمينك وكل مما يليك. الشاهد الجميل في القصة أن عمر بن أبي سلمة يقول فما زالت تلك طعمتي بعد. ما معنى هذا الكلام؟ من يبينه لنا بارك الله فيه؟ يقول فما زالت تلك طعمتي بعد، طبقت، يعني ما قال عمر بن سلمة ما فهمت كلام النبي صلى الله عليه وسلم لكن بعد ذلك سألت ففهموني ففهمت فطبقت، وعى مباشرة يقول من تلك النصيحة فما زالت تلك طعمتي بعد. سبحان الله، لما قرأت في سيرة عمر بن أبي سلمة قالوا إنه ممن عمر وتستمر تلك طعمته من وصية النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الذي يجعل النبي صلى الله عليه وسلم وهي رحمة الله به له الأجر غير الممنون. هذا عمر بن أبي سلمة لما يسمي الله ويأكل بيمينه ويأكل مما يليه يطبقها في كل مرة ويعلم أولاده ومن كانوا معه، يرجع الأجر لمن؟ للنبي صلى الله عليه وسلم. لذلك قال الله عنه وإن لك لأجرا غير ممنون. في الدنيا يستمر أجرك ثم تدخل في جنات النعيم في منزلة ليست لأحد إلا لك إلى أبد الآباد، إلى ما لا نهاية. ومن سار على ما سار عليه النبي صلى الله عليه وسلم فإن له إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين، إن سرنا على ما سار عليه النبي صلى الله عليه وسلم. الصحابي الثاني عمرو بن سلمة، هؤلاء كانوا خارج المدينة، وكان عمرو طفل صغير عمره 5 سنوات 6 سنوات 7 سنوات،
كلما جاء أحد من المدينة إلى منطقتهم سأل: هل قابلتم النبي صلى الله عليه وسلم؟ فيقولون: نعم قابلناه. فيقول: هل سمعتم منه شيئا مما أوحاه الله عز وجل إليه؟ فمن قال نعم قال: أتله عليه فيحفظه. جاءت قافلة أخرى يسألهم، جاءت قافلة ثالثة رابعة، حتى أصبح عنده كم طيب من حفظ القرآن. فلما جاء عام الوفود بعد فتح مكة في السنة 9، فتح مكة كان في السنة 8، عام الوفود السنة 9، فجاءت الوفود تعلن إسلامها وخضوعها بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم، سمي بعام الوفود. فجاء وفد عمرو فمكثوا عند النبي صلى الله عليه وسلم مدة من الزمن، ثم بعد ذلك رجعوا وقد أخذوا وصايا النبي صلى الله عليه وسلم لهم، وكانت من ضمن الوصايا: يصلي بكم أكثركم حفظا وأخذا للقرآن. فلما رجعوا وهم في الطريق حان وقت الصلاة، من يصلي بنا؟ النبي صلى الله عليه وسلم، وصيته ما زالت حاضرة، ما زالت حية، يصلي بنا أكثرنا للقرآن. يقول عمرو: وكان عمري لا يتجاوز 6 أو 7، فما كان لهم بد من أن يطبقوا وصية النبي صلى الله عليه وسلم فقدموني. هذا الاستحقاق الحقيقي. الإنسان أيستحق بمجرد الاسم؟ أنت اسمك محمد، خلاص تستحق جنات النعيم، تستحق أن تكون وزيرا، تستحق أن تكون مقدما، ليست بالأسماء. طيب أنا أستحق أن أكون أميرا عليكم، لماذا؟ لأن أبي كان أميرا. لا، الاستحقاق ليس بالأسماء وليس بالآباء، استحقاق بما عندك من القدرة، من الإمكانيات، من المهارات، من الأخلاق، من الدين، من المعرفة. هذا الاستحقاق الحقيقي. فهو ما قدم لجمال وجهه أو للطافة في أسلوبه، قدم لاستحقاق. وكثير في عالمنا، في العالم أجمع، يقدم من لا يستحق. جاء قوم إلى أحد الشعراء فقالوا له: يا أخي مدحت القبيلة الفلانية والقبيلة الفلانية، يا أخي امدحنا. فقال لهم عبارة جميلة، قال: افعلوا حتى أمدحكم، افعلوا، أروني شيئا، ما أريد أن أقول وهذه القبيلة من أكرم الناس وأنتم معروفون بالبخل، أنتم من أشجع الناس يعني أسرع من يهرب حين الأزمات هم أنتم وأنتم، افعلوا حتى أمدحكم. فأعطاهم درسا: فإما أن تفعلوا فأمدحكم، وإما أن تستمروا على ما أنتم عليه فأبتعد عن الكذب. فهذا الاستحقاق الحقيقي. مما ذكر في كتب التاريخ أن عمر بن عبد العزيز رضي الله تعالى عنه وأرضاه لما ولي الخلافة جاءته الوفود تهنئه، فجاءه وفد الحجاز، وكان يتقدم وفد الحجاز غلام صغير. عمر بن عبد العزيز يظن أن هذا الغلام تجرأ على الشيوخ الكبار، فقال له: أنت ارجع وليتقدم من هو أسن منك. فتكلم الغلام قال: يا أمير المؤمنين، إن المرء بأصغريه، بقلبه وبلسانه، فمن رزقه الله لسانا لافظا وقلبا حافظا فقد استحق الكلام. يا أمير المؤمنين، لو كان الأمر بالسن لكان في الأمة من هو أحق منك بهذا الكرسي. أنت لماذا أعدتني؟ لأني لست الكبير. طب أنا أسألك، أنت أكبر واحد في الأمة الإسلامية؟ لا، إذن حتى أنت ارجع وليتقدم من هو أسن منك. فقال عمر بن عبد العزيز: تعلم، فليس المرء يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل، وإن كبير القوم لا علم عنده صغير إذا التفت عليه المحافل. الاستحقاق ليس بالأشكال ولا بالأطوال ولا باسم القبيلة، الاستحقاق بما عندك. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم، وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. والنبي صلى الله عليه وسلم لما سأله رجل وقال: يا رسول الله متى الساعة؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. ما فهم الرجل، قال: يا رسول الله وما ضيعت الأمانة؟
فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وسد الأمر إلى غير أهله، إلى من لا يستحقه، فانتظر الساعة. ونحن مبتلون في العالم كله وفي عالمنا الإسلامي والعربي بأن الأمر يوسد إلى من ليس أهله وتضيع الأمور. ويجب على الإنسان، وهذا اللي حصل للخلفاء الراشدين لعمر بن عبد العزيز. عمر بن عبد العزيز لما فتحوا الورقة وقرأوا: وإذا وصية سليمان أن الخليفة بعدي عمر بن عبد العزيز، ما استطاع أن يقوم، ما حملته رجله، قام وحمد الله وأثنى عليه وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال: يا أيها الناس إني وليت عليكم ليس باختياري، ليس باختياري، فأنا الآن أجدد مسألة الحكم من جديد، توافقون أو لا توافقون. فوافق، فكان هو رقم واحد في المجددين. ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم: على رأس كل 100 سنة أو على رأس كل 100 عام يبعث الله سبحانه وتعالى من يجدد لهذه الأمة أمر دينها. اتفقوا على أن أول واحد من المجددين هو عمر بن عبد العزيز، وهو على رأس 100 رقم كم؟ الأولى، لأنه توفي سنة 101، وخلافته في التجديد لم تتجاوز 2 و3 أشهر أو 2 ومجموعة من الأيام. وما يذكر عمر بن عبد العزيز إلا ويذكر معه العدل. قضية ليست بالمدة، القضية كما ذكرت لكم بالاستحقاق. فقدم عمرو ابن سلمة فأما الناس، فلما سجد وكان عليه ثوب قصير انكشف بعض عورته، فصاحت امرأة من خلف الصفوف: غطوا عورة إمامكم، غطوا عورة إمامكم. يقول عمرو: فاشترى لي أهلي أو القبيلة، لأني إمامهم الآن، اشتروا لي ثوبا ما فرحت بمثل ما فرحت بهذا الثوب. يدلل على إيش؟ هو يقول: أنا فرحت بهذا الثوب، يدلل على أنه كان إيش؟ صغير. ما أحد ما يفرح بالثوب مثل الأطفال. نعم الكبار يفرحون، لكن ليس كفرح الأطفال. المنقبة هنا لعمرو، من يستحق المنقبة في هذه القصة؟ عمرو يستحق المنقبة لأنه كان طفلا صغيرا، لكنه كان جادا، كان عقلا كبيرا، كان يحفظ، كان أهلا لهذه المهمة وعمره 6 سنوات و7 سنوات. كذلك هي منقبة وفضل لمن؟ لأهله، لقومه الذين قالوا: ما دام يستحق خلاص نقتنع يا جماعة الخير، يستحق. طيب فلان صغير يا أخي يستحق، وضعنا كبيرا فما نفع، ما دام قادر فيستحق. فما أحد خالفه ولا أحد به ولا أحد. هذا الذي هو ما يأتي ولا واحد من أحفادنا يؤمنا في أعظم ركن في دين الله سبحانه وتعالى. هذا أمر الله، ولن تجد خيرا ولا أفضل ولا أعظم ولا أجل من أمر الله سبحانه وتعالى. الله عز وجل يقول: قل أأنتم أعلم أم الله؟ لكن يدللون على قبولهم له وفرحتهم به أنهم اشتروا له هذا الثوب. لذلك أنا أقترح عليكم تجمعون قطة من 5 ريال وتشترون هالشيخ الكريم ثوب. أي نعم. وإذا أحببتم أن تشتروا لمن اقترح أن يشترى له فجزاكم الله خيرا. كم بقي على الأذان حتى أخذ القصة الثالثة؟ إذا بقي ربع ساعة، 5 دقائق على الأذان، 10 دقائق. طيب نأخذ القصة الثالثة أو الثانية، ثم بعد ذلك إذا كان في فرصة نأخذ بعض الأسئلة. هذا رجل من أهل اليمامة، قصته في صحيح البخاري وفي غيره، يقال له ثمامة ابن أثال. ثمامة ابن أثال كان سيدا في قومه، وكان في بداية أمره على النصرانية، لكنه كان سيدا. وبعض الناس حتى في أيام كفره عنده صفات الرجولة،
صفات عدل. النبي صلى الله عليه وسلم لما أذن للمهاجرين في الهجرة الأولى أن يذهبوا إلى الحبشة، وأرض الحبشة كانت أرض كافرة، لكن قال اذهبوا فإن فيها ملكا إيش لا يظلم عنده أحد، مع أنه كان كافرا آنذاك لا يظلم عنده أحد. لكن من كان في الكفر عنده صفات طيبة، إذا أسلم الإسلام يؤكد هذه الصفات، يزيد هذه الصفات. خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا. وكان يخطط لقتل النبي صلى الله عليه وسلم ويناهض دعوة النبي صلى الله عليه وسلم، فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم مجموعة من الصحابة أن يقبضوا عليه، وفعلا قبضوا عليه وأتوا به إلى المدينة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أتعلمون من أتيتم به؟ إنكم أتيتم بسيد اليمامة. النبي صلى الله عليه وسلم عنده من الحدس ما يجعله يعرف كيف يتعامل مع الأشخاص. ليس التعامل واحدا، واحد من أولادك تتعامل معه بشدة، الثاني يناسبه الرفق، الثالث يناسبه الإقناع والحوار، الرابع يناسبه الترغيب والتشجيع. لا يكون أسلوبك واحدا. من يتعامل مع الناس بأسلوب واحد يخطئ. وهنا أستغل الفرصة وأقول بناتك أو أخواتك أنت المسؤول عن تزويجهن، زوجت الأولى بعد ما تخرجت من الجامعة، طيب جاء خاطب كفؤ لابنتك وهي في ثانية جامعة أو في أولى جامعة، أغلب ما نفعله نحن، لا يا أخي أنا زوجت الأولى بعدما تخرجت من الجامعة سأجعل البقية مثلهم. لا يا أخي، تزويج الأولى كان في وقت الفتن فيه أقل، الأولى تهيأت الآن، عفوا الثانية تهيأت الآن قبل الأولى، الظروف تختلف. فإذا رأيت أن الثانية متهيأ الآن ليس بالضرورة ولا شرعيا ولا عقليا أن تتأخر إلى تخرج الجامعة، انتبه. نفس القضية في الأولاد، واحد من أولادك تقول له ما الأكبر خاصة تشجعه على الزواج، سبحان الله ما يتزوج إلا في 26 من عمره. طيب جاء الثاني بعد الثانوية ما شاء الله حامي يبغى الزواج، يختلفون الناس، يختلفون. خلاص ما أقول له لازم مثل أخيك في 26 من عمرك، لا، على الأقل إذا دخلت الجامعة استعن بالله إذا كان عندي قدرة. فالنبي صلى الله عليه وسلم رأى أن التعامل مع ثمامة بن أثال ليس بالعقاب ولا حتى بالحديث. قال للصحابة اربطوه في سارية من سواري المسجد، سارية مثل هذه السارية ربطوه. وفي هذا دلالة على جواز إدخال الكافر إلى المسجد للحاجة. 3 أيام والصحابة يدخلون يصلون خلف النبي، يسلم بعضهم على بعض، يقرؤون القرآن، يتذاكرون كذا، وثمامة فقط إيش؟ ينظر. وأكيد ثمامة الآن وهو ينظر إلى هذا المجتمع المسلم، أولاً سيقارن هذا المجتمع المتحاب المتلاطف، هذه الوجوه النيرة المضيئة، هذا الاصطفاف خلف النبي صلى الله عليه وسلم، هذا الاحترام. وبعدين لا، يصلي في الصف الأول بلال، ويأتي من هو من كبار الصحابة من أهل المدينة من الخزرج أو من الأوس هو يصلي في الصف الرابع. ما هذه المساواة العظيمة؟ ما هذا العدل؟ فيقارن بما كان عليه، يقارن بما كان بالمجتمع الذي هو عليه. و3 أيام النبي صلى الله عليه وسلم قادر على أن يقنعه بالإسلام، يتكلم بآيات الله، نبي مؤيد من الله سبحانه وتعالى، ما كلمه كلمة واحدة. ما عندك يا ثمامة؟ فيقول إن تقتل ذا دم، وإن تنعم على شاكر، وإذا أردت من المال أعطيتك من المال ما شئت. بعد 3 أيام يقول النبي صلى الله عليه وسلم أطلقوا ثمامة، كأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول بلسان حاله ثمامة وعى الدرس، خلاص الآن شاف المجتمع الإسلامي كيف هو. لا تصححت عنده التصورات الخاطئة المغلوطة عن المجتمع المسلم. كم من الناس ما دخل في الإسلام لأنه عنده تصورات خاطئة مغلوطة عن الإسلام، أبدا خرج وذهب إلى مكان يقال له نخل، اغتسل ثم رجع، يا محمد أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله، والله يا رسول الله لقد كنت أبغض الوجوه إلي
وإنك الآن لأحب الوجوه إلي. شوف النقلة من أبغض إلى أحب، ما هو من أبغضك فخف البغض وأنا على أمل أن يذهب البغض، لا لا لا، نقلة صادقة من أبغض إلى أحب. ما كان على وجه الأرض دين أبغض إلي من دينك، وإنه لأحب الأديان إلي. وإني كنت أريد مكة لما أخذني أصحابك، كان يريد العمرة، فأقره النبي صلى الله عليه وسلم على الذهاب للعمرة، فذهب هناك وطاف ووحد الله سبحانه وتعالى، فقال له كفار قريش كأنك صبأت، قال بل أسلمت، ووالله لا يأتيكم من حنطة اليمامة حبة حتى يأذن بها النبي صلى الله عليه وسلم. والذين يتكلمون عن الحصار الاقتصادي أحيانا للمنتوجات الأمريكية ولا اليهودية ولا لمن يعذبنا، لمن يقتل في بلادنا وينهكنا، يستدلون على بقصة ثمامة رضي الله تعالى عنه وأرضاه، كيف أثرت على المشركين في الحصار الاقتصادي، حتى جاء المشركون إلى النبي صلى الله عليه وسلم يطلبون منه الشفاعة أن يعيد ثمامة بن أثال العطاء مرة ثانية. طيب أكتفي بهذا القدر، وأسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد والسعادة في الدنيا والآخرة. جاء الأذان؟ أي ما يخالف. طيب إذا كان في استفسار أو سؤال، لأنه ربما أنه الإقامة اليوم تكون أبكر من العادة لحضوركم، ربما أنا أقول أي نعم. ولا تنسى مقاساتك علشان الإخوة تفصيل الثوب. والمؤذن بنشوف إذا كانت الطاقة زايدة أبشر. بسم الله. أحد من الإخوان عنده استفسار أو سؤال أو إضافة؟ طيب أكمل أجل. يا إخواني، ثمامة تأثر بماذا؟ ما الذي جعله يسلم؟ تأثر بالتعامل. شوف النبي صلى الله عليه وسلم ما دعاه إلى الإسلام. النبي مع خالد بن الوليد ما يكلمه عن الجنة وعن النار، فقط يقول له أما آن لك يا خالد. عارف إن خالد عارف ذكي، وهم معقولة تفوز في هذه الحروب وأنت ما تدرك إني على الحق؟ يدرك أنه على الحق. إذن أنت ماذا أقول لك؟ أشرح لك الحق وأنت تدركه فقط. أما آن لك فقط. نفس القضية مع ثمامة بن أثال، هذا سيد من سادات قومه وما سودوه إلا لصفات فيه. معقولة ما يميز هذه الحياة عن الحياة التي يعيشها؟ ما يقارن بين تلك الحياتين ويعرف أيهما أفضل وأنفع له في الدنيا وفي الآخرة؟ سبحان الله. يا سلام إذا كان المجتمع بهذه الصورة يؤثر في إسلام الآخرين حتى ولو لم ينطقوا ببنت شفة. كم من الناس دخل في الإسلام ما أحد كلمه عن الإسلام، رأى مشهد واحد من المسلمين يرعى والده في أيام مرضه، ما عندهم هم هذه الصورة، رأى كثرة احتفالاتهم وعلاقاتهم الاجتماعية، رأى الرأفة والتعامل مع الفقراء والمساكين فيسلم، وأنت ما كلمته عن الإسلام. وربما يتأثر أناس بتعاملك وما تدري عن هذا الأثر إلا يوم القيامة عند الله سبحانه وتعالى. لكن في المقابل ربما يتأثر أناس سلبا بتعاملك وأنت لا تدري. فبعض الناس يدعون إلى الله سبحانه وتعالى من حيث لا يشعرون، وبعض الناس يصدون عن دين الله عز وجل من حيث لا يشعرون. تفضل.
أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا مقام محمود الذي وعدته. نستعين الله سبحانه وتعالى ونكمل موقفا نختم به. هذا الموقف في صحيح البخاري، وراوي القصة هو صاحبها أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وربما مرت عليكم هذه القصة، لكن ما أجمل أن يتذاكر الإنسان مع إخوانه. سبحان الله، تتبين له بعض الفوائد مع المذاكرة ما لا يتبين له حينما كان يقرأها قراءة صامتة. هذا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه عبد الرحمن بن صخر الدوسي، ودوس أقرب ما لها منطقة الباحة. وهنيئا للذي كان سببا في إسلام أبي هريرة، لأن أبا هريرة راوية الإسلام وأكثر من روى عن النبي صلى الله عليه وسلم، والذي كان سببا في إسلامها الطفيل بن عمرو الدوسي. فأبو هريرة وأحاديثه وبذله وعطاؤه في صحيفة الطفيل بن عمرو الدوسي. أبو هريرة أسلم أبو هريرة أسلم في عام خيبر في السنة 7، وعاش مع النبي صلى الله عليه وسلم 3 سنوات، فأصبح أكثر الصحابة رواية لسببين. أولا، كان مع النبي صلى الله عليه وسلم في حله وترحاله، يقول إني لأتبعه على ملء بطني. أما المهاجرون فشغلهم الصفق في الأسواق، لأنهم جاءوا وتركوا أوطانهم وبلادهم وأموالهم فيذهبون للسوق يتجرون. دلني على السوق، قال عبد الرحمن بن عوف.
وأما الأنصار فشغلهم الزرع لأنهم أصحاب زراعة. أما أنا فكنت أتبع النبي صلى الله عليه وسلم على ملء بطني، إن أكل أكلت وإن جاع جعت. وكان الناس يظنون أن بي جنونا أحيانا من شدة الصرع الذي يأتيني، ووالله ما بي إلا الجوع. يقول وفي ذات مرة أصابني الجوع فخرجت في طريق الناس، قلت لعله يمر أحد فيسلم علي أسأله عن آية فيقول تفضل عندي في البيت نتدارسها فأطعم ما ييسره الله. هذا كان مقصد أبي هريرة. يقول فمر أبو بكر رضي الله تعالى عنه وأرضاه فسألته عن آية، والله يحلف أبو هريرة والله ما سألته عنها ليعلمني ما معناها، إني لا أعرف معناها. يقول فأجابني ومضى. يقول وبعد قليل مر عمر فقلت يا عمر أسألك عن الآية الفلانية ما معناها؟ يقول فأجابني. طبعا الصحابة رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم حالهم قريبة من بعضهم من بعض الآخر، حالهم الفقر. ذاك الذي قال يا رسول الله أنا أضيف ضيفك، ذهب لزوجته ما عندك؟ قالت والله ما عندي، والله ما عندي إلا قوت أولادي، يعني فقط قوت العشاء لأولادها، ويا ليت شعري ما كان ذاك القوت. ما عندهم طعام 5 أشهر 6 أشهر، لا طعام اليوم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول صلى الله عليه وسلم من أصبح آمنا في سربه معافا في بدنه عنده قوت كم؟ يومه فقط، فكأنما حيزت له الدنيا. قوت يومه. نحن عندنا قوت يا جماعة الخير سنة وسنتين، فواجب الشكر علينا أعظم من الفقراء والمساكين. فيقول فمر عمر أجابني ومضى. يقول فما هو إلا أن جاء النبي صلى الله عليه وسلم. يقول فلما رآني عرف ما بي، ما نطقت. وهكذا ينبغي ولي الأمر سواء كان حاكما أو وزيرا أو مديرا أو أبا، أنه يفهم الأمور قبل أن يصرح بها. في أمور ما يستطيعون التصريح بها، لا تنتظر حتى تصرخ البنت يا أبي ترى أنا أريد الزواج، لماذا تؤخر الخطاب؟ لا، بل ابحث لي كما تبحث لي عن دولاب وتبحث لي عن سيارة وتبحث لي عن كتاب مفيد، ابحث لي عن زوج لا مانع. لكن البنت ما تستطيع. الولد أحيانا يلمح لأبيه ترى صديقي تزوج، يا الله يبارك فيه، أقول لك صديقي بعد يومين صديقي تزوج، وتصدق يا أبي أنه أصغر مني سنا وتزوج، الله يوفقه يا ولدي. افهمها، يعني أنا ودي أتزوج. فترى ولي الأمر من صفاته في النجاح أن يكون لطيفا. ما معنى لطيف؟ يدرك الخفايا هذه، يدرك. الحكام يجب أن يدركوا عن شعوبهم أنهم فقراء، أنهم مساكين، أنهم كيف تدرك هذا؟ ابعث العيون الأمينة ليأتوك بالأخبار الصادقة. لماذا أقول هذا الكلام؟ لأن الموقف أمام الله صعب، كل نفس بما كسبت رهينة. ويقول الله عز وجل وكلكم آتيه يوم القيامة فردا، كله فردا أمام الله سبحانه وتعالى. فاعرف كيف ستصدر من تلك المحاسبة. فيقول فعرف ما بي فقال أبا هر، قلت لبيك وسعديك يا رسول الله، قال اتبعني. يقول فتبعته، فدخل بيت إحدى زوجاته فاستأذن لي فدخلت معه، فسأل هل جاءنا هدية هذا اليوم؟ قالوا نعم، قدح فيه لبن. يقول أبو هريرة ففرحت، فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم أبا هر، قلت لبيك يا رسول الله وسعديك. فرح، قال اذهب إلى أهل الصفة فادعهم. يقول أبو هريرة فقلت في نفسي أنا كنت أحق بهذا اللبن من أهل الصفة، فما كان لي بد من أن أطيع النبي صلى الله عليه وسلم. من أهل الصفة؟ هؤلاء فقراء الإسلام الذين يأتون من أماكن شتى وليس لهم بيوت يسكنونها بسبب فقرهم. النبي وقف آخر المسجد وجعلهم فيه. ربما يقول قائل يعني جعلهم النبي صلى الله عليه وسلم في آخر المسجد
ليكونوا ثقلا على الأمة الإسلامية، وليكونوا مستمتعين بالسكن والطعام والشراب من النبي صلى الله عليه وسلم، فتزداد عندهم ما يسمى بالبطالة. لا، خرج من أهل الصفة الأبطال، ومنهم أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه. من هو صاحب سر النبي صلى الله عليه وسلم؟ حذيفة، من أهل الصفة. من هو المجاهد الملقب بالغسيل، غسيل الملائكة؟ من هو؟ حنظلة بن أبي عامر، من أهل الصفة، خارج منها الأبطال. لكن هذه ظروفهم. يقول: فذهبت إلى أهل الصفة فقلت النبي صلى الله عليه وسلم يدعوكم، فجاءوا فأخذوا أماكنهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أبا هر، قلت: لبيك وسعديك يا رسول الله. قال: خذ القدح. يقول: فأخذته، فأمرني أن أمر عليهم، أعطي الواحد فيشرب حتى يروى، ثم أخذه أعطي الثاني فيشرب حتى يروى، أعطي الثالث الرابع العاشر، حتى مر عليهم جميعا. ثم وقفت بالإناء وأنا أمام النبي صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا رسول الله، بقيت أنا وأنت، بقيت أنا وأنت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اشرب يا أبا هر. يقول: فشربت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ايش؟ اشرب. قال: فشربت. يقول: وما زال يقول لي: اشرب اشرب، حتى قلت: والله يا رسول الله لا أجد له مسلكا. كأن النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يعطي درسا تربويا لأبي هريرة. إذا نزلت البركة ما تمنعها أنت يا أبا هريرة. لو كان عددنا كم 20 30 40 نزلت بركة الله عز وجل. وبعدين ما أجمل أن تطعم وإخوانك يطعمون معك. كيف تشبع ويهنأ بالك وإخوانك جوعى؟ كيف تكون في صحة وإخوانك في مرض؟ خاصة إذا كنت مسؤولا، والنبي كأنه يقول: أنا المسؤول عنهم. كيف أفرح باللبن وأنت وهؤلاء؟ طيب ألست سأسأل عنهم يوم القيامة؟ فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟ هذا اللي قال النبي صلى الله عليه وسلم لابن مسعود: حسبك. يقول ابن مسعود: فالتفت إليه فإذا هو يبكي، عيناه تذرفان، مسؤولية. قال الله يقسم: فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. ليس كحال كثير منا ممن يتسنم مسؤولية، ما جاب خبر للمسؤولية، ما همه نفسه أنا في خير وفي عافية وفي صحة. لا لا، من عاش لله عز وجل وتذكروا في يوم قيامة يتغير حاله ويسعد في الدنيا وفي الآخرة. لكن يخرج وهو خفيف، يخرج وهو بقلب أبيض، يخرج والملائكة تتقبله بأمر الله سبحانه وتعالى. يقول: فلما انتهى أبو هريرة أخذ النبي صلى الله عليه وسلم القدح فحمد الله وسمى وشرب. وهذا كله من عظيم بركة الله عز وجل، وهي معجزة للنبي صلى الله عليه وسلم. أسأل الله سبحانه وتعالى لي ولكم التوفيق والسداد والسعادة في الدنيا والآخرة. يا ربي، من كان معنا مريضا فشافه، ومن كان معنا مبتلى فعافه، ومن كان معنا فقيرا فأغنه بحلالك عن حرامك، بطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. ومن كان معنا غنيا اللهم فبارك له في أهله وماله وأنفاسه، واجعله من الشاكرين لك الباذلين من أجلك. اللهم من كان معنا حائرا فدله إليك، اللهم من كان معنا تائبا فاقبل توبته، اللهم من كان معنا مذنبا فاغفر له ذنبه، ووفقه للحسنات الماحيات، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. بارك الله فيكم، أثابكم الله، طابت أيامكم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السؤال الأول والأخير، لكن أنا أسألكم سؤال: هذا الورد الجميل في الصورة حقيقي ولا بلاستيكي؟ خذ يا من اكتشفت هذا الورد، امسك. بلاستيك حقيقي؟ وهو حقيقي أم بلاستيكي؟ لا ما شاء الله، لا أبشركم الحمد لله كله حقيقي ما شاء الله. طيب سؤال، لا تضحكوا على نظاراتي، هذا الموديل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هو أفضل كتاب في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم؟ ذكر قصة وحشي بن حرب. إيش؟ قلت لكم أفضل كتاب في السيرة البخاري ومسلم.
وإن أردت في كتب السيرة المختصرة، لكن هذه أفضل كتب في السيرة، يعني اللي تعطيك السيرة الشاملة. مختصر البخاري للزبيدي، مختصر مسلم للمنذري، تأخذ سيرة شاملة عن النبي صلى الله عليه وسلم. لكن في كتب كثيرة، الفصول في سيرة الرسول مختصر لطيف لكنه عن الغزوات كما ذكرت لكم. فيها إذا أحببت أن تقرأ الشمائل المحمدية للترمذي، في كتاب السيرة النبوية لأبي شهبة رحمه الله تعالى، في كتب كثيرة لله الحمد والمنة. لكن من أفضل كتب السيرة كتاب السيرة النبوية للشيخ عبد الكريم، هو أظنه وكيل في جامعة الإمام، دكتور في جامعة الإمام. عبد الكريم من؟ لا ليس عبد الكريم بكار. عبد الكريم بكار من الكتاب يعني الذين يعطونك شيئا جديدا، لكن أقصد أنا في السيرة اسمه السيرة النبوية أو كذا للشيخ عبد الكريم، نسيت اسمه. كتابه من أفضل الكتب في السيرة لأنه يعطيك القصة ووقفات، قصة ووقفات. طيب إيش خلاص طيب نكتفي بها. قصة وحشي إيش السؤال؟ ذكرت وحشي بن حرب لكن ما ذكرت قصة وحشي. لا أنا ما جئت به لأذكر قصته، أنا ذكرت أن راوي الحديث في مسألة الطعام هو وحشي بن حرب رضي الله تعالى عنه وأرضاه فقط. بارك الله فيكم وأسعدكم.